حياكم الله مشاهدينا. نبدي معكم محطتنا الحوارية الأولى اللي راح تكون مع الدكتور فهد الفهد، اختصاصي أنف وأذن وحنجرة وتجميل الوجه. دكتور حياك الله، سعيدين جدا بتواجدك. الله يحييكم ومشكورين على الاستضافة. مساك الله بالخير دكتور فهد، ويعطيك العافية. راح يكون لنا حوار شيق إن شاء الله معاك، ولكن بعد ما نتابع هذا التقرير. إذن دكتور، يعني شفنا التقرير وودنا في البداية نعطي السادة المشاهدين نبذة تعريفية عن هذه الحالة اللي هي الشخير أثناء النوم. أوكي، بداية لازم أوضح شغلة. زين، الشخير مو مرض، الشخير أعراض. نوع من أنواع الأعراض اللي تصير حق المريض، بس غالبا إحنا نعالجه على أنه مرض صادف الأوقات. هو شنو الشخير؟ هو اهتزازات اللي تصير بمجرى التنفس بالنسبة حق المريض، اللي هو يكون مجرى التنفس هو الأنف والفم والبلعوم. فأي ارتخاء بالعضلات أو بالأغشية تسبب اهتزازات. هذه الاهتزازات هي اللي تطلع لنا الصوت. طبعا الشيء الثاني اللي راح يكون مهم بالموضوع أن أي مشكلة بانسيابية الهواء، زين، هو يدخل من الأنف أو من الفم، هو اللي ممكن يزيد موضوع اهتزازات فيصير الصوت أعلى. إذن هو مو مرض. هو مو مرض. نعم. يمكن الناس وايد حاطين ببالهم ان الشخير مرض، ما يعتقدون انه عارض صحي ممكن يروح. لكن اذا نتكلم عن اهم اسباب الشخير اثناء النوم دكتور. اهم اسبابه يعتمد على المكان اللي قاعد يصير السبب فيه الشخير. يعني اذا في مشكله بالانف، زين، هني راح نتكلم عن مشاكل الانف اللي هي انحراف بالحاجز، تضخم القرنيات، الجيوب. هذه الاسباب اللي ممكن تسبب الشخير بالانف. اذا رحنا حق الفم، ممكن تضخم اللسان، ممكن ترهل بسقف الحلج ولا اللهات. هذه مثل الاسباب اللي تكون بالفم. زين، او نتكلم احنا عن العضلات او الاغشيه مالت البلعوم نفسه، اي ارتخاء او ضيق فيه ممكن هم يسبب شخير. فيعتمد الشخير على المكان اللي يكون فيه السبب مال الشخير. بس دكتور، يعني دائما كنا نسمع، او يعني نسمع اللي ينقال ان الشخص اذا كان تعبان وايد او مرهق هو اللي يشخر. اي لا، هو في نوعين من الشخير. في ناس يقولون كذي. اي لا، هو في نوعين من الشخير. زين، في شخير مال التعب، هذا الشخير عادي. زين، ما يكون في مشاكل عشان قاعد يصير. تكون الفتره ان لما واحد ينام، زين، ويكون تعبان، يدش مثلا يقول بالمنطقه العميقه من النوم، فيصير عنده ترهل وكذي ويصير شخير. زين، هذا مو مرض ولا حتى عرض، هذا شيء مؤقت. زين، بس يروح التعب يروح ويا الشخير، وهذا تقريبا 90% من الناس عندهم اياه. زين، في الشخير الثاني اللي ما له شغل بالتعب، زين، اللي هو بسبب تسكير او ترهلات موجوده. فلازم نفرق بين الشخيرين. شخير التعب شغله ما لها علاج، اي واحد يتعب راح يصير وياه الشخير. بس دكتور، هل هناك حالات من الشخير تعتبر مؤقته، يعني لفتره ما تحتاج تدخل جراحي، او بشكل عام تحتاج كلها تدخل جراحي؟ الشخير هذا اللي قلت لك اياه مال التعب، زين، هذا ما يحتاج اي تدخل جراحي، لان هذه فتره وتروح. زين، وفي الشخير اذا كان مثلا بسبب حساسيه بالانف وتسكير، زين، عقب ما تروح الحساسيه راح يروح مع الشخير. زين، ففي ناس مثلا لما يصير له انفلونزا ولا يصير له مثلا اي مرض يشاخر بهالفتره، بس يروح من المرض يروح ويا الشخير. فهذا ما يحتاج اي تدخل جراحي. زين، اما المرضى اللي عندهم اشياء مثلا تسكيره دائمه، مثل انحراف بالحاجز الانفي، هذا لازم تعدل له اياه. اذا واحد عنده ترهل بسقف الحلج لازم تشد له اياه. اذا عنده مشكله مثلا باللسان، عنده تضخم، لازم تصغر له اياه. هذه الاشياء اللي تحتاج تدخل جراحي. اما الاسباب اللي مؤقته مثل اثناء المرض او اثناء التعب، هذا ما يحتاج اي تدخل جراحي حقه. اذا دكتور، يعني نفهم من كلامك ان العلاج هو التدخل الجراحي؟ العلاج هو التدخل الجراحي، بس لازم ما في علاج اخر يعني؟ اذا في تسكيره لا، بس ما لما تكون تتكلم تدخل جراحي مو شرط تحت تخدير عام. في اشياء ممكن تسويها بالعياده، زي تصغير القرنيات ولا شد سقف الحلج، ممكن تسويها بالعياده، يعني مو شرط تدخل جراحي. اتكلم عن غرفه عمليات. بس قبل اي تدخل جراحي اهم شيء ان التشخيص. التشخيص هو اهم من العلاج، لانه ممكن المريض يدش العمليات ويطلع، اذا كان تشخيص غلط ما راح يروح الشخير.
لأن مو هذا السبب الشخير. عشان كذي في منظار نسويه ننوم المريض ونسوي له منظار أثناء النوم. زين هذا يقول لنا يخلينا نشوف، مو بس يقول لنا نشوف وين الأكثر مكان قاعد يصير اهتزازات، وين المشكلة قاعد تطلع الصوت. بس في شغلة مهمة قبل أي تدخل جراحي أو علاج، لازم المريض اللي عنده سمنة يضعف. نعم. هذا ما فيها. دكتور احنا متواصلين معك ان شاء الله، لكن عندنا فاصل ومن بعده راجعين، خلوكم معنا. متواصلين معاكم مشاهدينا وبرنامج مساء الخير يا كويت، وضيفنا وضيفكم الدكتور فهد الفهد، اختصاصي أنف وأذن وحنجرة وتجميل الوجه. ومثل ما تكلمنا قبل الفاصل حوارنا كان عن أسباب الشخير أثناء النوم وعلاجه. ودكتور ذكرت أن العلاج لابد من أن يكون في تدخل جراحي. انزين في سؤال يقول يعني هل ضيق الحنجرة عند الرجال يسبب الشخير؟ علشان كذي مثلا ضيق الحنجرة هو اللي يؤدي إلى الشخير؟ مجرى التنفس عند الرجال أكبر من النساء. زين فالمساحة اللي ممكن يكون فيها ارتخاء أكبر، عشان كذي الشخير يكون عندهم صوت أعلى. ومو سبب أن الضيق هو نفسه يسبب شخير، بس أنت تتكلمين تبي الشخير لازم الارتخاء أنه يصير فيه اهتزازات. عشان شي بالرجال يصير عندهم الشخير بصوت أعلى. بس هو يعني يصيب النساء بعد الشخير، بس الصوت يكون بالرجال أعلى. نعم دكتور، إذا نتكلم عن أكثر الأمراض، أمراض الأنف والحنجرة شيوعا في الكويت شنو هي؟ أكثر مرض شيوعا بالكبار هي حساسية الأنف، وبالصغار اللوز واللحمية. أن يكون عندهم يا اختناق أو التهابات متكررة أو السوائل وراء الطبلة بالنسبة للأطفال. هذا الأكثر أمراض يعني تمر علينا بالعيادة. هذا اللي يحتاجون تدخل جراحي ولا لهم علاج عادي؟ بالنسبة حق اللوز، إذا أكثر سبب حق أن نشيل اللوز أو اللحمية معاها هي الاختناق أثناء النوم. هذا أكثر سبب الحين موجود، مو التهابات مثل الناس ما تفكر أن التهاب اللوز هو سبب شيلتها. إحنا نتكلم عن التهاب صديد يعني بكتيري لمدة يعني 7 مرات بالسنة، أو 5 مرات لمدة 2 متتاليتين، أو 3 مرات لمدة 3 سنوات متتالية، يلا أشيلهم. فهي مو سبب أساسي أن أشيلها، مو التهبت مرة ولا مرتين فتعال أشيل اللوز. بس يظل شيلة اللوز يمكن أتوقع عملية اللوز يمكن أشياء عملية بالكويت. يعني أتوقع يمكن يسوونها 60-70 حالة باليوم إذا حسبناها على الكويت كلها، إذا مو أكثر. بس ما لها تأثير دكتور؟ أغلب الناس حسبالهم أن إذا شلت اللوز يتأثر المناعة عندهم. زين أو يزيد الوزن عندهم. هي صح اللوز جزء من الجهاز المناعي، زين، بس جزء وايد بسيط، وبعد شيلتهم الجسم يغطيها بسهولة، فما يصير في أي نقص بالمناعة. وبالنسبة حق زيادة الوزن، اللي يزيد وزنه بعد شيلة اللوز يكون مو قادر يبلع وهو كان عنده اللوز. نعم دكتور، ودنا نتكلم عن متلازمة الاختناق أثناء النوم. هذا مرض مو منتشر وعي عنه زيادة، بس الشخير نفسه ممكن تكون علامة حق المرض. هو مرض خطير، زين، يعني المرض هذا ممكن يسبب لك ضغط، ممكن يسبب جلطات، ممكن يسبب سكر، ممكن يسبب أمراض وايد من الأمراض المزمنة تكون سببها الاختناق أثناء النوم. هي المتلازمة. فدائما أي مريض يعاني من الشخير، زين، نسوي له فحص في فحص النوم، مثل مختبر نحط له أجهزة، زين، وينام يا بالمستشفى أو ياخذ الجهاز معاه البيت، زين، ويحسب دقات القلب، يحسب الاختناقات، النفس عنده، زين، يحسب حتى الشخير، زين، يحسب حركات العضلات مالت التنفس، ويعطينا الدراسة كاملة، زين، فيحسب لنا كم مرة المريض اختنق أثناء النوم. نتكلم عن اختنق أنه يوقف عنده التنفس مدة 10 ثواني، زين. وقفة التنفس 10 ثواني ما لها تأثير على الجسم الإنسان؟ كثرتها ممكن يسبب مثل ما قلت الأمراض المزمنة، حتى جلطات تسبب، جلطات بالقلب، جلطات بالمخ. فهي مرض مو سهل ولا أن واحد يهمله. عشان شيء أي مريض يعاني من شخير، زين، أو يعاني من التعب والإرهاق أثناء اليوم، لأن نومتهم بالليل ما تكون نومة مريحة،
زين. فتلاقي ايام يعني مثلا بالدوام اذا هديته ساكت فتره يدوخ ينام. بالسياره وهو قاعد يسوق السياره اذا مثلا وقف عند الاشاره ينام، وهو قاعد يطالع التلفزيون ينام، ما يحس بنفسه. بس هذا لانه حتى لو نام 10 ساعات بالليل نومته المتقطعه هذه ونقص الاكسجين ما تخليها نومه صحيه، فمو محسوبه كنومه. فالجسم بالنسبه له للحين ما نام. زين دكتور، ممكن نعالج الشخير بالاعشاب الطبيعيه؟ انا مو ضد الاعشاب زين، الا ان شغله الاعشاب نفسها ما عليها دراسات زين، ولا وصلوا لحق مثلا السايد افكتس، يعني المضاعفات مالتها زين. ف اي دواء بتاخذه من الاعشاب انت حسبالك انه ما عليه مضاعفات زين، لانه ما عليها دراسات زين، وماكو شيء اسمه كل شيء طبيعي فهو زين. لكن طبيا وصلنا الى علاج ناجح العلاج الناجح هو لازم السبب زين. عشان كذا اقول التشخيص اهم من التدخل الجراحي زين. بس اذا في مكان فيه اهتزازات ولا ارتخاء ولا شيء ما راح يتعالج الاعشاب زين، لازم يكون في تدخل يعني جراحي او تدخل بالعياده يعني تحت تخدير موضعي. زين دكتور، في اعراض للشخير؟ في اعراض معينه؟ الشخير يكون اعراضه يعني هو نفسه مثل ما قلت هو عرض، بس يكون هو ممكن يكون عرض حق متلازمه الاختناق اثناء النوم زين. يعني اي واحد عنده شخير زين لازم نسوي له فحص النوم عشان نشوف اذا عنده اختناق، لانه هو مثل ما قلت الشخير هو اكثر شكوى انه الناس تحاتيها، يعني ما تحاتي اي شيء ثاني بس عشان الصوت. نعم. قواك الله دكتور. الله يسلمك. استمتعنا معاك وان شاء الله المشاهدين استفادوا من خلال هذا اللقاء مع الدكتور فهد الفهد. شكرا لك دكتور، يعطيك العافيه. متواصلين معكم مشاهدينا ولكن بعد هذا الفاصل.